الفيديو ده مهم لأي حد معاه جهاز اندرويد. ناس كتير جدا بتشتكي ان موبايلها الاندرويد ما بقاش زي الاول، بقى بيهنج بعد 5 6 شهور او السنه، بقى بيتقل، بقى فيه نسبه لاج. ليه كل ده بيحصل؟ ده انا لسه شاري الموبايل جديد من 5 6 شهور، ده كان ما كانش كده لما طلعته من العلبه. ليه ده بيحصل؟ ببساطه شديده يا ابطال، لان ببساطه انت ما بتعملش حاجه مهمه جدا. انت لازم تعمل ريستارت لجهازك كل 24 ساعه. هتقول لي ايه ده؟ مين انت بتهبد؟ هقول لك مش بهبد، ده اوبشن موجود في جهازك. انت لو دخلت دلوقتي على السيتنج بتاع الموبايل، اي موبايل، وعملت حاجه او عملت سيرش بحاجه اسمها اوتو ريستارت، هتلاقي حاجه ظهرت لك، او اعاده تشغيل تلقائي. هتلاقي اوبشن ظهر لك كده، وحضرتك هتختار امتى يعمل الموبايل بتاعك ريستارت، كل 24 ساعه بشكل تلقائي. كونك ان انت تعمل موبايلك بيعمل ريستارت كل 24 ساعه، ده بيحافظ على الرامات ويحافظ على البروسيسور ويحافظ على كل جزء من اجزاء الموبايل.